واش راكم يما؟ كي راكم الزينات؟ واش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي نفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا ربي. ونوضي يما، نوضي تجي بنتي، نوضي تجي ميمتي، ونوضي تجي خيتي، ونوضي تجي حبيبتي. رب الخير لا يأتينا إلا بالخير، وتبات نار يما تصبح رماد، وما يجي نهار إلا ربي إن شاء الله يكرمك ويرزقك ويفرحك. قولي آمين يا رب العالمين. هاي بقت لنا غير أيام معدودة على شهر الفضيل شهر رمضان، اللهم بلغنا إياه ونحن بأتم الصحة والعافية إن شاء الله يا رب العالمين. واللهم يا رب اجعل هذا الشهر شهر رمضان الكريم تتبدل فيه أحزاننا إلى أفراح، وأحلامنا يا رب إلى واقع، وابدل لنا يا ربنا ذنوبنا إلى حسنات، واجبر خواطرنا يا رب ولا تكسرها لنا، واسعد قلوب أبنائنا وبناتنا، اللهم رضهم وارضى عنهم يا رب وتقبل منا إن شاء الله يا رب العالمين. المهم يما اليوم كنا نقول لكم اليوم الروتين المنتظر هذا هو روتين. بزاف منكم قالوا لي أم سامي شاركينا يا أختي، يا أختي شاركينا كي ديري التنظيفات، رانا نحبوا تنظيفاتك ونحبوا طريقتك في التنظيف وتحفزينا. المهم شوفوا راني عند وعدي، وتحية كبيرة لأميماتي وتحية كبيرة لخياتي، الأميماتي اللي بزاف يشاهدوني في التلفاز، نقول لكم ربي يطول في اعماركم وربي يشافيكم ويعافيكم وربي يهنيكم، والخياتي بلا ما ننساهم، وبنياتي الله يا ربي يسعد قلوبهم، ووليداتي، وبلا ما ننسى خياتي اللي في الغربة، اللي في الغربة نقول لهم الله تحية كبيرة لكم، والله يونس غربتكم ان شاء الله. على بالي باللي المواسم الدينية ثماك ماشي كيما هنا، هنا افضل باينة، بصح رانا نصوروا لكم ورانا نحط لكم الروتينات. خالتي كما قالت لي وحده من فرنسا، قالت لي ام سامي راك تبردي لنا القلب هذاك الشغل وهذاك التسياق وهذاك الله الله ذاك الحكان. ربي يحفظكم ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يفرحكم ان شاء الله يا رب العالمين. المهم حبه قلبي قلت لكم راكم هذا ال frottoir بزاف سقسيتوني عليه، هذا السيليكون يا البنات وخياتي، frottoir silicone راهو غير كيما خرج. وهذا الباله حبيت ننصحكم بها للناس اللي ما يطاطوش كيما انا، اللي عندهم ظهرهم يضرهم. شوفي بالوقاف تلمي غير حاجة خفيفة، نقولوا كوزينه، حاجة دفقت، حاجة تكسرت، تلميها بهذيك الباله الطويلة. وهذا ال frottoir الشباب شريته من Printemps 220، يعني للامانة يجبد حطه، لكن انا مخبيات ونجبدو غير كي ندير السياق هكا، ندير تنظيف عميق، الباقي جابده واحد عادي، عندي واحد عادي. المهم حبيت قلبي قلت لكم درت يا خالتي العاهد الزين، كما قال لك درنا العاهد الزين انا ومولا بيتي، قلت له ما تجور عليا ما نجور عليك، ما تدخل الحدودي ما ندخل لحدودك، حدودي الكوزينة، حدودك دارك، اقبل شمبرتك ورقد، ما حتى نكمل ونسربي وراح تاكل. شوف ما تطلي على الطناجر وتقولي ذي زينة وذي شينه، ذي قليله وذي ياسره، ما تقولي هذه درتيها وهذه كثرتيها وهذه عملتي لها، على ما درتيش كذا، على ما قريتيهاش، على ما شويتيهاش. شوف اقبل سابعك، انا بالله وبرسول الله صلى الله عليه وسلم، انا جبت لك جاه ربي ورسول الله، احكم سابعك، خلينا نعقبوا رمضان وحنا لاباس، sinon راني موجده المقله. قلت له راني موجده المقله. المهم حبيبه قلبي كما شفتوا نظفنا الصال، بنات ربي يحفظهم، بنياتي ربي يخليهم لي. شوفوا البنيات شحال ملاح يا البنات وخياتي، كي يكون عندك البنيات ربي يحفظهم، خملوا لي في زوج يد بيد. انا ثاني عاونت، انا ما نقدرش نقعد يا البنات وخياتي، انا تقول لي عابر يما قعدي تزلقي ولا، وانا ما ننشتيش، نبغي نعاونهم هكذا، نبغي نرفد، نبغي نسيق، نبغي كي نكون ربي عاطيني. اللي ما عندهاش الطاقة واللي مريضه نقولوا لا غالب عليها، ربي يشافيها يا اختي، روحوا غير بشوي يا اختي، الشغل يتعاود. ها والله معليش غير تبرا بنتي ولا تبرا خيتي ولا تبرا ميمتي، يعني غير الصحة وما كل شيء مخلوف. المهم حبيت قلبي جبت لكم هذا ال bonbonnière ولا هذه حامله التمر، ولا كما حنا نقولوا porte-dattes، ولا يعني هكذا، هذه اللي شريتها. الباقي هذو قشي حبيت قلبي، راكم تشوفوا شبحناهم الله الله. عبيره بنتي اللمسة تاعها في الديكور تجي باينة، ربي يحفظها. واليوم حطيت لكم الصالون، مازال غدوه ان شاء الله نحط لكم ال chambre تاع البنات اللي كتب بالمكتوب الله ان شاء الله يا ربي، ولا صبحنا حيين، فهمتوا حبيبه قلبي. المهم رانا كما قال لك جريفاتوك جريفاتوك، كما قالت لي وحده تعجبني الكلمة كتقوليها تاع جريفاتوك جريفاتوك. رانا مازالت كي قلت لك chambre البنات سيقناها اليوم للامانة، مازال غدوه نوريها لكم، ومازال les sanitaires و chambre واحدة اخرى تاع الذكورة. ان شاء الله يا ربي نسقمها ونلقمهم ونوريها لبناتي هكذا تدوا افكار. هذه هي حبه قلبي. المهم شوفوا جبت لكم هذا مصحف عطته لي وحده متتبعه ربي يحفظها مع طقم الصلاة. هذه عندها كي كنت عندها بزاف. المهم حبة قلبي وجدت هكذا، حطينا هكذا، خملنا كما احنا نقولوا ونقينا. وقبل يا البنات وخياتي نقوا قلوبنا دائما، نقوا لساناتنا، نقوا قلوبنا. الو الو، تليفون الملكة وتليفون الملكة، تليفون الفتيحة وتليفون الفاطمة، تليفون الخيروره. ايه تعقلوا هذه تاع تليفون الملكة، هذا inspecteur طاهر ربي يرحمه. المهم حبة قلبي قلت لكم نقوا لساننا من الغتبه والنميمة، ماشي غير تصوموا، ماشي غير تصوموا. المهم وديروا الجمايه على الشخص ماشي مليح. حبة قلبي اتقوا الله، كما قال لك الانسان كي يصوم يصوم على الصح، ماشي يصوم غير جوع وعطش، لا لا، يصوم كل شيء فيه يصوم. هنا حبة قلبي نوريكم العجين. شوفوا كل مشيربه تساوي خبزه، اذا كانت مشيربه صغيرة خبزه صغيرة، اذا كان وكل مشيربه تقابلها ملعقة صغيرة سكر، ملعقة صغيرة خميره، ونص ولا ربع ملعقة ملح. هكذا اليوم درت انا مشيربه تاع كبيرة نتاع شوربة خميره فرينه ومشيربه سميد. هذا هو الخبز الكوشة ولا المطلوع ولا هذا الخبز اجمالي. وديري الزرارع اللي عندك، سانوج. انا بغيت نوري لكم هكذا، يعني كي تنوضي، شوفي كي تنوضي حبه قلبي ديري بداي بالعجين. شوفوا انا نبدا بالعجين ونحطه، فهمتوا؟ وراني هكذا لاتية في جهة اخرى. نوري لكم ثاني اليوم واحد الطبق. شوفوا بزاف بزاف بناتي وانا صاريت لي ما نكذبش، des fois تقولي غير نقيل، تقولي غير نقيل ودوك النوض يا اختي يحل لك ذاك الرقد ويجي يحسن له السكر ذاك المقيل، وتجيبي ثلاثة مازال شوية، حتى انا يعني عندي الشربه مازال شوية حتى تجيبي الخمسة، ومازال شوية تجيبي الستة تبداي تجري. امالك جبت لك اليوم زوج وصفات، وصفه هذا الخبز ووصفه الكراتان اللي 5 5 تحطيهم، يعني اكسبريس، فطور اكسبريس. هذه النهار اللي تغيب لك ولا نهار اللي ترقدي وتنسي. وسالوني على السحور، كي تنتكلي على السحور ملي تحلي عينيك تصيبي العصافير تزقزقوا والنهار طلع. ايه ويلي ما نوطيهمش للسحور. ويا اختي ما ينوضوش هما يلوموا عليك انت، وانت على ما نوطيناش يما، والزوج على ما نوطيناش. خاطي انا ولا انتم تنوض، انا ماشينا وانا روبو، هم نوضوا كل واحد ينوض الاخر. يا اختي الام الا ما ناضت ما ينوضش الباقي، يتكلوا على شخص هكذا حبة قلبي. المهم واحدة من التتبعات قالت لي ام سامي شحال ديري بوراك. شوفي انا ندير كاع ال paquet حبيبتي، وانا ندير البولاك قلتي انا البوراك ندير هذا الشيء من الصايمين، وكي يكون صايمين والقهوة خاصتني وكاع ما تهضرش معايا. المهم هنا قلت لكم هذه هي الوصفة. نبدا هنايا ندير الزيت، ندير شوية صدر تاع دجاج ولا dinde ولا اللي هو اللي عندك وتقليه. ونجيب هنا نقلي مقلة بطاطا وشوية ومقله نتاع courgette اللي عندك ومقله باذنجان، هذو يمشوا مع بعض. هذو كامل نقلي الخضر اللي عندك، ولا عندك لوبيا mangetout تكون فورتيها ولا غليتيها تحطيهم. نامي نقلي في ذاك الدجاج من هيها. من بعد حبيبه قلبي نضيف له الفلافل بالالوان واللي عندك الفلافل هذوك كان عندك غير طرشي خضر معليش، والبصله، وراني نقلي. فهمتي؟ ساهل ماهل هذا الكراتان. من بعد حبيبتي نحط الطوماطيش، زوج حبات طوماطيش، شوية تاع الثوم مسكرفج، ونحط الفلافل، فلفل اسود، ملح وتابل يا ربي مشي ولا راس الحانوت. هذو هما وشي قرفه اللي عندك. ندير الماء هكا باش اني بغيتو يجيني الكراتان تاعي يجيني ناشف، خاطر مش راح يجيني مشمخ، يجيني فيه المرقه. voilà. المهم قليت بطاطتي كيما هكا، نحطها de côté، ومن بعد نوجد في الكراتان تاعي الساهل الماهل. قلت لكم واحدة قالت لي ام سامي شحال ديري، قلت لهم انا نديرو كاع. انا شوفوا عندي واحد يموت في البوراك، شوفوا وحده في فمه، وحده في يده، ووحده في طبسيها مدرقها مور الشربه، ووحده راه عينو عليها في الطبسي الكبير. المهم يموت على بصحته وراحته. قلت لكم شوفوا ياكل غير الشربه ولا حريره وياكل البوراك ويعطيها برا. المهم بصح انا عندي الزوج ربي يحفظه ما ياكلش البوراك بزاف. alors شنو نديرو؟ يبدا اللي ما ياكلش بوراك يبدا هذا وليدي يبدا يقول له بيع لي حبه بوراكه، اعطيني بوراكتك وانا نعطيك. شوية جواز، ما ناكلش الكراتان، انت تعطيني البوراك وانا نعطيك هذا. المهم هذو هما الدراري وهذو هما الاجواء نتاع الجزائريات كامل في الطاولة. وقالت لي واحدة، قالت لي ام سامي، حنايا القلب اللوز، قالت لي كاع ما نعقلوش عليه ونحطوا سنيوه زعماك ونحطوا، قالت لي ياكلوه بالحبه بالحبه في يديهم ويروحوا. المهم يا اختي بصحتهم وراحتهم، وكل انسان كيفاه يفوت، فهمتوني؟ des fois كيما تجيبي غير حبه تروحي لفراشك، تعيي من دوك الماعن ومنا والتراويح وتصلي وكاع، تقبضي فراشك يجيبوا لك حبه تاكليها. يعني des fois لاتاي وما تقدريش طيبيه. هذو هما، هذه هي الصحة حبيبه قلبي والعيا، وان شاء الله بالاجر، ان شاء الله بالاجر. انا يا البنات وخياتي نبغي غير هنا، ما نبغيش هذاك كي يدابزوا على الميده، ما نبغيش اللي وصايمين، ما نبغيش واحد يخلط في واحد. يا اختي راكم صايمين وما تحمل، كل واحد يقبض سابعه يا اختي هكذا. المهم هنا حبيت قلبي، شوفوا راني هنا قلت لكم، شوفوا راني مجروحه، انحرقت من يدي، حبيت نوري لكم هكذا. انا حندير اليوم مطلوع. المطلوع حبيت قلبي ولازم نديرو بالسميد. هنا انا درتو غير بالزيت، يا لاله لازم حبيت قلبي نخبزوه ولا نقرصوه بالسميده الرقيقة. قلت لكم انا حندير اليوم مطلوع، لكن ما صورتش بزاف لانه فيديو طويل حبيت قلبي، مازال النهار ان شاء الله. المهم المطلوع يجي شوية رقيق ويجي شوية محكوم، ما يجيش، ما تطلقيش ياسر باش ما يروحلكش في الطاجين. لازم حبيبتي لابد ولا بد انه يكون شوية يعني محكوم. المهم قلت لكم يا بنت خياتي كملوا الفيديو تشوفوا صالوني كيفاه خرج مع تالي ان شاء الله يا ربي. اللي بزاف منكم يستناو اللقطة تاع الصالون تاع ام سامي، ربي يحفظكم. بزاف منكم يدوا الافكار من عندي، ربي يحفظكم. بزاف يسالوني ويعجبوهم صوالحي، ربي يحفظكم. وبزاف يديروا copier coller، معليش حبيت قلبي راني مسامحتكم. المهم الله يسامح، هذا عواشير وسيدنا رمضان، الله يسامح الله يسامح الله يسامح. هذه هي حبيبه قلبي. هنا حبيبه قلبي نوجد الكراتن تاعي، ال gratin express اللي بالخف. هذا نهار يديك النوم، فهمتي؟ النهار اللي يديك النوم يا اختي وتقيلي وما تنوضيش بكري، ولا تروحي تشيل الذراري وما تجيش بكري، ولا يا اختي هذه هي توجديه ساهل ماهل هكذا فقط، وتحطي هذاك اللي طيبناهم، l'appareil داك درناه تاع الدجاج ولا صدر الدجاج ولا ال dinde ولا اللي عندك، نديرو قباله la crème fraîche. ما كان توجدي ديك l'appareil تاع la béchamel، لا لا، نديرو la crème fraîche وندير شي فرماج ونديروها في ال four على 100 200 درجه، تتحمر غير من الفوق لانه كل شيء طايب. انا جيت نطيب في هذا الطاجين، هذا الطاجين عندي بصح ما نبغيش خفيف بزاف يا بنات خياتي. هو هذا الطاجين كنا بكري نديرو خبز البتيه، هذا خبز البتيه نكبوا البتيه، كانت البتيات اللي يعرف البتيه كنا نغسلوا فيها حوايج باللوحه. ايه يا نهار فاتو خاطي نتوما راكم تغسلوا بال machine وتتقلشوا، حنا بكري كنا نقبضوا اللوحة والبتيه وهنا هنا نده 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 نده، ونادر البيوضه وحدهم وال en couleur وحدهم. المهم الحمد لله يا رب العالمين. اما شوفوا خبزي كيف خرج، وهاو ال plat تاعي بالخفيف طيب جاء ما شاء الله. الكراتن تاعي جاي يغير gratin express، فهمتوني؟ ولا لابد نذوق شوية ومعاكم حبيبه قلبي. شوفوا جاي يغير وخفيف وبنين، واش نقول لكم. وانا الخبز الطاجين ولا الخبز في رمضان نبغي ما فيش اللباب يا البنات وخياتي، كل واحد واش يبغي. انا في رمضان نبغي المخبوزات ما تكونش فيها اللبابه، فهمتوني؟ نبغيها شوية رقيقه. المهم كل واحد والدنيا اذواق، الاكل اذواق كما نقول لكم. وكملوا يا المطوفات، كملوا الفيديو باش تشوفوا صالوني في اخر حله. وها هوينا الصالوني، بسم الله، دخلوا بتجيكم اليمنى يا البنات وقياتي. بسم الله واللهم صل على النبي سيدنا رسول الله، اللهم صل على النبي واللهم صلوا على النبي سيدنا محمد عليه الف صلاة والسلام. هذا هو الصالوني، شوفوا خرج رائع حبيبه قلبي. على نقول لكم وملائكته مشروحين يا اختي. ودوك هاد الناس اللي في الدار شحال محبوبين يا اختي. حنا هذا الدار بحنايا وبناسها وبماليها ما شاء الله مشروحه يا بنت خياتي. علاه نقول لكم ما نبغيش نبدل دار وخلاص، هذا الدار مشروحه، ملائكتها هايلين، سكانها ناسها كما احنا نقولوا مالين الدار هايلين يا بنت خياتي. عمرهم ولا راعبوني، عمرهم ولا خوفوني، عمرهم يعني الحمد لله يا ربي. الصايبه راحتي في هذا البويته، هذا الدويره وغير الصحة ولهنا وضاويه حبيبه قلبي، جايتني ضاويه ضاويه كيما يعني كيما النور من نوري حبيبه قلبي. هذه هي حبيبه قلبي كما نقولوا دائما الدار بسكانها. الدار بسكنه حبيبه قلبي. شوفوا ما شاء الله. وهاو تليفوني، تليفون الملكه، وهذا البايو تاعي، درت salle à manger، البايو مع la table à manger. المهم ومنا درت قاعدة كما احنا نقولوا، fauteuil ات وتلفزيون. هذا هو، لانه صالوني الحمد لله يا ربي، صالوني شوية واسع الحمد لله يا رب العالمين. الله يوسع قلوبنا ان شاء الله، وان شاء الله كما قال لك هنا قصر ان شاء الله، هنايا هكذا، وان شاء الله قصورنا في الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. المهم هذا هو صالوني، شاركته معاكم، نتمنى الترتيب يعجبكم ونتمنى الفيديو يعجبكم. ان شاء الله يا ربي انتم ثاني وهنايا l'argenterie تاعي، وتكونوا نقيتوا الدنيا وتكونوا كملتوا ان شاء الله يا ربي. واللي مازال معليش، ماشي نهاية العالم، ماشي ضروري. اللي عندها ثاني مريض الله يشافيها ثاني، ماشي ضروري. المهم كل انسان وقشو في دارو، كل انسان يسقم دارو على حسابه. كنا بكري انا ويما وكاع نحيدو غير حاجة من جهة وتبان شابه، غير نبدلو وتقابلي ومحلى النقا كان يبقى، ومحلى الراجل يجيب النفقة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. جمجمولي جمجمولي، سلام.